عرضوا له بناته، قالوا له ابوي، قال لهم وش هو؟ قالوا له منى راهي مريضه، وهذيك الليلة مصر تلعب مع الجزائر. قال لك كي خلط صابها مغطى كيما هكا والو، عمر قليله. هذاك الشيباني مقرب ولا يضرب 180. يا ربي نديها انا قيله، نديها انا طبيب، انا هذا المصيبة كي ندير دروك. واحد شوية حلت عينيها صابت راجلها عند راسها قاعد، قالت له ما قالت لي ابنتها ونذر راه عند راسي. قال لي لا ابوي تلفتيه ولد. قالت له ما هي والله لا تلفته. صافي شتي والشيباني كي قال لمرتي تلفت لي بصري في الغيبوبه رايحة. خدها حاجة قليله تخرج عمر. ها واحد شوية وحده قال لي تبري اختها، قالت لي العيني، قالت لها وقيلا ما صارت تلعب مع الزير. قال لك وهي قالت لها مكنين حسن يبداو نادر بالحاج ومطمور وقالوا راهم يلعبوا. قالت لها شنو هو؟ انا تلفتيني ومكني عرفتي، روحي مكني يديك ركبي بين عدوك. طب راني نقول لك الشعب، راني نقول لك طروش. صعيب عليا. شي بعيدة شي بعيدة. هم شي ما يحيزب ولا ما عرفت. بغيت الربحه ما ودي بعيدة عليا. زودينا. سمعتني؟ قال لك واحد كلا رمضان، كلا نهار في رمضان، كلا رمضان راح الامام سقساه. قال له واش؟ قال له انا كليت نهار في رمضان شنو يلزمني؟ قال له عندك 61 يوم ولا 64 مسكين. ها راح هو بقى واحد اخر ثاني قال له وين كنت؟ قال له كنت عند الشيخ كليت نهار رمضان ورحت. قال له انا فاني باغي نروح. قال له انت شحال كليت؟ قال له انا كليت 29 يوم. قال له ما كان تروح عند الشيخ تغيير انا نفتي لك. قال له شنو دير؟ قال له طعم الصين ولا حرر فلسطين ولا صوم 5 سنين. قال له طعم الصين ولا حرر فلسطين ولا صوم 5 سنين. واحد في ذاك ضربت عليهم واحد قال لك دورهم بقر. قلت لهم مرتار قعدوا ولا قلت قالوا شنو كنتم بقر دورهم. يرفد المكحله ويقلع. الحقهم اللي لحقهم صافي الله يتخبط هنا يدخل في وسطهم. قالوا شبغيت؟ قال لهم ديروا كيف نسيتوه كيفاش شبغيت؟ هاولوا قال لك واحد الامام شرا واحد الجزار على واحد الامام شرا واحد الدوار على واحد الجزار. هي وقالوا هذاك الجزار يسول واحد الامام. قال له حنا غادي ونخلصك. كي راح غادي انشاه ولا ضرب عليها واه قعد غادي يجيب له الدراهم، غادي يجيب له الدراهم ما كاش. ضرب عام. ها واحد اليوم الامام كان داير الجمعة، ما قربها ما قر رسولها ما قربها ما قر رسول. مرت الجزار وذاك الجزار ما يصليش. مرت الجزار قالت الرجل قالت اسمع سيدك اسمع اسمع. قالت الناس اللي يخافوا ربي اسمع. قال هذا يخاف، قال هذا يخاف ربي. قالت له هاو. قال الدوار راه في عمتي عليا ولا ما عطاني اكل. قالت له نقول له خلصك. قال كي ندير خلص نقول له خلصني وكان مانيش نصلي. اليوم قالت له صلي نقول له خلصك روح الجامع. انا دخلت واحد البنتيه تاع ما وخرج ولبس واحد البايه بيضاء وراح عند الامام قعد في وجهه كيما هكذا. قال الامام لا يشوفني يتفكر باللي راني راني تاع الدوار. الامام ما يبغى شافو شي كاع ولا يشوفك كاع ما داهاش فيه. من يزال يصلي جاب الفاتحة وجاب الصورة. جاب الصورة والشمس وضحاها والقمر اذا تلاها والنهار اذا جلاها والليل اذا يغشاها. وهو قال له وش والدوار الشيخ داهم ومتكها وكلاهم وقال روح ويساها. سمعت واحد الشيباني قال لك راه عبد الذاكرة مسكين ما ولاش يعقل. عيط على ولادو قال لهم ارواحوا. قالوا له شنو؟ قال لهم رمضان شحال، قال لهم رمضان شحال باقي له؟ قالوا له رمضان غدوه ان شاء الله كيفاش شحال باقي له؟ قالوا له شحال فيه مليون؟ قالوا له فيه 30 يوم. جاب 30 حبه تاع الفوتر هذه شوف بقى صايم ولا يروحوا يخدموا من لا يصوم ما كاينش حبه. بقاو يومين بقاو زوج حبات. ها ولادو جاو عنده كي لحق الفطور فطروا معاه كي راك خويا اخبارك راك مليح بقاو تشوف فيه صاب زوج ولاد يجيبوا. قال خوه قال له بابا راه ياكل فول. قال له بالمزمار راه يضرب الحريره راه يضرب الجارية كل حبه ولا ثلاثة. قال له كملوا. قاسوا له زوج كيلو في الجوبه. راك حساب تلف على بالك. الغدوه من ذاك الصباح بالسوق صب وحدين متدابين، واحد يقول العيد غدوه، واحد يقول العيد من غد. حد قال لهم ماكم، قالوا لي عيد غدوه ولا من غد؟ انتم قالوا لهم عليكم متدابين في الصبر عندي ياسر. هو دار يدو في جيبو ويدو دخل في الفوق حساجه. أو قال لهم راكم على العيد تاع السنة ولا تاع العام الجاي. قالوا له رانا تاع السنة، قالوا لهم 3 سنة العام ما يسعى. البول قلب. Thank you.